نخش بقى على الموضوع بتاعي. ايه الحته بتاعتك يا واطيا؟ يا دودو، قابلته. ومين ده اللي قابلته؟ ودخل لي كانت بترقص على واحده ونص. النصابه ابو 50,000 جنيه. الله، انت شاربه جاز يا بنت ولا ايه؟ ما انا قابلته انا وانت امبارح، انت نسيتي ولا ايه؟ قابلته النهارده من فجر ربنا. هو خد امبارح نمرتي من مستر بعد ما مشينا، وراح مكلمني وطول الليل ما نمناش. فاتك يا رغي. اسكوزمي، رتبي دماغ اهلك دي وقولي لي ايه الحكايه. هو اسمه ايه؟ تصدقي ما اعرفش. ما تعرفيش ده ايه؟ امال قابلته وكلمته مش عارفه اسمه ايه؟ ما انت مش واخده بالك، انا اصلي مسيفه رقمه في التليفون باسم النصاب. وتقابلي واحد نصاب ليه؟ خايبه انت. اصل لك يا دودو ما تقوليش عليه نصاب، ده ابن ناس قوي. بس ظروفه هي اللي اتلخبطت شويه كده. ده خريج الجامعه الامريكيه، جامعه الدول العربيه، اهو اسمه نصاب. خص عليك يا دودو ما تقوليش عليه كده، انت اصلك ما شفتيش عينيه وهو بيعبر لي عن مشاعره. روح قلبي، مالها عينيه؟ ايه، كطحوله ولا كان حاطط لانسز ولونه موف كده برضه؟ يا دودو اخص عليكي، انت مستفتره عليا اني احب.